مساء الفل، معاكم الدرش فيديو جديد ومقارنه اوحش كفته في مصر. معانا النهارده سعر كيلو كفته بيبدا من اول 600 جنيه وبيوصل ل 1200 جنيه. فهل هيكون في فرق في الكواليتي ولا لا؟ ده اللي هنعرفه النهارده. حضرموت شيخ المندي، حسني الكبابجي، والدهان، ابو شاره، مطعم الجمهوريه. يلا نزلهم بقى ونجهز العده. يلا بينا. قبل ما نبدا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه واكتب لنا كومنتات بافضل حد بتاكل عنده كفته. نجهز بقى العده ونبدا باول واحد. معانا اول واحد حضرموت شيخ المندي بسعر 630 جنيه للكيلو. احنا جايبين من كل البراندات اللي معانا ربع كيلو لحمه، يعني المفروض يبقى وصل لنا 250 جرام. هنوزن النهارده وهنشوف الطعم. جاهزين شيبسي طعمه كلاسيك خالص من غير طعم عشان ما يفرقش معانا في التجربه جامد. سعر الربع الكيلو عند حضرموت شيخ المندي 165 جنيه. تعالوا اقول لكم جاي ايه كده النهارده في الاوردر بتاع حضرموت شيخ المندي. جاي الطبق وسلطات. طيب هو جايب سلطه زبادي وطحينه وسلطه خضراء، دول اللي هو جايبهم. هو جايب كده رغيفين 2 مع الكفته والكيس. هنشوف كده مع بعض الكميه جايه قد ايه والكفته وشكلها، يعني شايف الخضره اكتر من اللحمه، يعني منظر بشكل عام ما يخلكش ان انت مشتهي الاكله، بس هنشوف. ده كده شكل صباع الكفته. يلا بقى نحطه في الميزان. تعال نحطه في الميزان ونشوف. هنطلع كده الكفته. كلنا عارفين ان الكفته عند الحاتي عموما هو بيوزن قبل السوا، ولكن هنشوف مين اكتر قيمه مقابل سعر. هو الباقي كله هنا خضار خلاص. ربع كيلو الكفته عند حضرموت شيخ المندي عامل 160 جرام، فده اقل من 250 جرام، حوالي 90 جرام. متهيألي بقى الوزن وحط خضره. باقي الطبق فيه خضار اهو. تعالى بقى نحطهم في جنب. يلا بسم الله. احنا كده فتحنا الطحينه ومعانا الشيبسي. هو العيش جاي مش صابح، فالواحد كان عايز يعمل سندوتش كفته كده كويس. استنى نخليه كده. العيش جاي ناشف قوي بصراحه. بس هناخد كده صباع كفته. انا بس هو ايه حاسه مجلد شويه، يعني هو جاي مجلد شويه، يعني شكلها كويس ولكن هي مش جوسي، يعني مفيش عصاره كتير في الكفته بالظبط. تعال نحطها بس سندوتش ونجرب. والطحينه مش جايب طحينه كتير بصراحه. هي الفكره ان العيش ناشف، فاهم؟ فالتجربه مش هتبقى لذيذه صح؟ مش ألذ حاجه. ممكن نجربه بعد كده من غير العيش. وجايب بابا غنوج ولا دي لا، دي طحينه؟ طحينة. دي طحينه. العيش ناشف قوي. العيش ناشف يعني مش عارف اقيمها في الرغيف. هجرب قطمه ثانيه. العيش ظالمها. هو العيش ظالمها فعلا يعني، بس عايز اقول لك في نفس الوقت هي مش جوسي، يعني هي مش ما فيهاش عصاره خالص، هي ناشفه قوي. هجرب من غير عيش. طيب هي طعمها كويس، طعمها مش وحش خالص. العصاره فيها مش كتير، وفي نفس الوقت حاسس بطعم الشغل فيها سنه. طعمها حلو والتتبيله بتاعت الكفته نفسها جميله، ولكن هي مجلده شويه ما عجبتنيش، وهي جايه ما بلاش كتير على فكره. الكفته لما بتيجي بتاكل الكفته عامه، حته العصاره لوحدها دي بتدي طعم كويس للتجربه بشكل كامل. مشويات عموما يعني ده بيبقى مهمه جدا ان انت تحسها في اي مشويات انت بتاكلها، فهي فاقده للعصاره تماما. فانا هديها كام النهارده؟ هديها 7 من 10. ايه رايك؟ كتقييم انا ممكن اديها 6 من 10 مش 7. ماشي، يلا نخش على اللي بعده. ثاني واحد معانا حسني الكبابجي. جاي سعر الكيلو فيه 696 جنيه، ولكن الربع اللي احنا جايبينه سعره 174. هو يعني التغليف جاي خالص حاتي خالص، يعني مفيش حاجه شكلها مميز، بس العيش جاي طري. وجايب واحده سلطه وواحده طحينه، لا واحده طحينه وواحده ترشي، يعني هو جاي مخلل في الموضوع. تعالوا نشوف ونفتح مع بعض. ده حسني الكبابجي ربع كيلو 4 صوابع. شايف الحجم ممكن يبقى اتخن شويه، الطول الثانيه يعني كانت مقارنه بيها اطول، بس ممكن ده عشان الصباع نفسه تخين. طيب نحطه على الميزان. لو حاسس صباعي انها اتخن ولا كانه اصغر شويه، يعني هو اقصر شويه. الطول بالظبط نفس بقول لك ايه، هم مقلدين بعض، هم فرق 5 جرام بالظبط. طيب حسني الكبابجي جايب ربع كيلو كفته عامل 165 جرام، ولكن وانا ماسك الكفته حاسس انها جوسي اكتر، يعني انا صوابعي تعصب في عصاره نزلت من في عصاره نفسه. يلا نجرب. بسم الله. ناخد كده صباع الكفته. اولا كده عايز اوريه لكم في الكاميرا. ده الشكل بتاعه كده، يعني هو برده ما فيهوش عصاره، ولكن هو مش مجلد قوي زي شيخ المندي. لا مش مجلد خالص، يعني هي اللحمه بتشد معايا بتاعت الكفته بتشد بطريقه كويسه، وهي من بره تحس ان نسبه الدهون فيها برده محترمه. نحط كده في الطحينه. هو في غلطه، هو جايب دي ضاني. دي ضاني، الكفته دي ضاني. هو مش ضاني بس، هو عامل ميكس ضاني مع بتل تقريبا. انا حاسسها هي ميكس ما بين ضاني وبتل. ولا مستخدم الدهنه ليا؟ لا. اللحم نفسه فعلا في ضاني، مش طعم ليا، بس طعمها مش وحش، طريه ومش مجلده، ولكن لغايه دلوقتي هي ككفته ما ابهرتنيش خالص.
كفته حلوه متوازنه مش مجلده، ولكن فرق الميزان لغايه دلوقتي في البراندات بتتكلم في حوالي 100 جرام و90 جرام. انا شايف ان هم كتير، فرق كبير قوي يعني. انت بتتكلم 100 جرام قد صباع تقريبا. تقريبا بالظبط. والفرق اكيد طبعا بيبقى ولكن بالظبط، ولكن احنا عارفين ان هم بيوزنوا قبل الشوي. ده لو بيوزنوا يعني هو دلوقتي انت لو صناعي كويس في المحل انت مش محتاج توزن. انت عارف مثلا الكيلو بيبقى كام صباع، بيتفرق على كام سيخ، يعني الكيلو معاك يفرق على كام سيخ. كفته عامه كلحمه يعني شايف ان هي ممكن تبقى ميكس ما بين الدوني وما بين البيتيلو. ما فيهاش شغل بس يعني طعمها كويس. لحمه، هي لحمه اكتر. فكره اللي ممكن العصاره ممكن فيها حتى هو بيستخدم الدوني كان ممكن يبقى اعلى المفروض. ممكن عشان حاجه جايه برضه دليفري، خلي بالك عشان ما نصدمش الناس كلها، فالحاجه مش تبقى زي كانها طالعه على طول من على النار او من على الفحم. ولكن انا بالنسبه لي اديله 8 من 10. انا كتقييم ممكن يبقى نفس التقييم تقريبا 8 من 10. انا شايفها هي كتجربه احسن من اللي فاتت. فمش وحش، كويس بالنسبه لسعره وبالنسبه لكل حاجه، فهو تمام. يلا نخش على بعده. بعد كده معانا الدهان بسعر 992 جنيه. القفزه في الاسعار نطه محترمه، ولكن سعر الربع كيلو عنده 248. هل فرق السعر يستحق؟ يعني هو الباكنج جاي انضف شويه، جايب لك حاجات كتير، وهنا الكفته اهي. بص هو بصراحه جايب الطحينه هنا اكبر شويه، هو اصلا لسه بيفتح لكم الطبق، بس انا متفائل خير بصراحه اقول لك على حاجه بالدهان يعني. انا مش متفائل. مش متفائل بالدهان؟ لا مش. لا انا طالما جايب الطحينه كتير فانا متفائل بيه جدا. نفتح بسم الله. طيب هو جايبها شويه محروقه. بص هو يعني شكلها مش عاطفي خالص يعني. ايه ده؟ طيب يا جماعه الدهان عمل اختراع جديد واحنا ضحكنا عليكم كنا بنجربه. دي الكفته بوبس نازله جديد عند الدهان. الكفته بوبس. طيب انا عندي مشكله بس صغيره، بس مش شكل من الوهله الاولى، بس ان هو الكفته محروقه شويه، يعني هي كلها نفس الكلام كده. هي سرحت منه فيها سن في حاجه سرحت منه على الفحم جامد. عارف لما يكون بيخف لك الجناب فيروح واكل لك فوق. يعني شكلها مش وحش قوي بصراحه، يعني تمام، هو الشكل مش كل حاجه يعني، مع ان هو جزء كبير من الاكل ان انت تبقى شايف الشكل كويس، ولكن كل اللي هيفرق او اكتر حاجه هتفرق معانا الطعم. طيب هو العيش مش جاي صابح قوي، ولكن نعرف نعمل منه سندوتش، بس انا حابب ادوق البوبس ده اهو. واسمه الدهان يعني على الاقل الدهون تبقى مصيصه معاه. اسمه الدهان. طيب حط كده في الطحينه، هي الطحينه خفيفه بصراحه يعني. انا كنت متفائل بيه. هي نشفت منه لدرجه ان هو تحول الكفته معاه الكباب ناشفه قوي. بس اقول لك حاجه طعمها حلو، هي طعم جامد بس عايز اخد التجربه كلها بقى. انا عايز اخد التجربه ايه؟ خد كل صباع كفته. شوف كده الصباع، احنا ما وصلناش. ايه بالك اتخضيت ولا ايه؟ اعمل ايه؟ اوزن كان ده في الاول خالص. كان هي في الاول اصلا اكلنا بوبس، خلي بالك. انا اكلت حته قد كده. ماشي وانا هعوضها اهي. مفيش جامعات، هي هتبقى جمعيه واحده وكل واحد يقبضها كل شهر. ايه رايك يا ريس؟ تعال نجرب على الميزان كده. تعال نطلع الميزان. قعدت تقول له تهريج او فقدنا التركيز. طيب هنحط كده ونصفر الطبق اللي ملوش وزن ده. الميزان عند الدهان عامل 155 جرام، يعني احنا بنتكلم انه كلهم بيلعبوا في نفس الرينج. حاجه تزعل جدا الست. من 155 ل 160 بعد الشوي. بعد الشوي بالظبط. ماشي انا عايز ادوق بعيش بقى. ناخد بقى حته كده. خد حته. هنحط بقى كده ايه. عايز طحينه؟ ادي طحينه. ادي بقى ادي جامد. ادي طحينه. ادي جامد. مش جايب ترش ليه؟ خد يا عاصم. مش هحط شيبسي بقى. مناديل بسرعه. ندوق بقى التجربه كده في العيش وبتاع. يلا بسم الله. اول قطمه فاضيه لسه. يا جماعه انا بالنسبه لي ده طعم كفته الحادي المثالي، ولكن الحلو ما بيكملش محروقه منه على النار. يعني انا لسه ما شفتش لسه معايا براندات تانية، ولكن لو ما كانش جاي محروق انا هيكسب من قبل ما اجرب الباقي. حقيقي حلو قوي، ولكن الفحم يعني التسويه ضيعت الكفته وافقدتها كل الجوس اللي جواها، ولكن طعم التتبيله دي احلى تتبيله جت لغايه دلوقتي. طيب هو طعم اللحمه مفيش مشكله عليه، لكن ككفته طعم اللحمه مفيش مشكله قوي. مفيش مشكله عليه. طعم كفته حلو. يعني طعم اللحمه كويس جدا، حلو جدا. هي فعلا نشفت منه، سرحت منه على الشوايه، فنسيه اتحولت معاه الكباب. ده تفسيري للحاله اللي انا فيها دي دلوقتي. لكن هو كطعم كويس جدا يعني، مش وحش. طعمه حلو قوي. لو كانت طريه كده، طريان الكفته بتاعتك دي وتاخدها وتقص العصاره، كانت هتبقى تجربه حلوه جدا. اديله تقييم قد ايه؟ بصراحه عشان التتبيله عجباني ده 8 من 10. لو كان جاي مش محروقه كده والله كانت هتاخد 9 9.5 مرتاح قوي يعني.
انا ده نفس التقييم 8 من 10 طبعا. يلا بعد كده نخش على اللي بعده. رابع مطعم معانا ابو شقره. ابو شقره الكيلو ب 1120، وسعر الربع كيلو عنده عامل 280 جنيه. محتوى الكيس من ابو شقره ايه ده؟ حاطط كيس جوه كيس. عيش شامي، اول واحد يجيب عيش شامي النهارده. عيش شام شقره بقى. شقره بقى. جايب معاه طحينه. والله مش مضحك هذا المصري يا الله. وده طحينه كتير. الكفته. يلا باش افتح كده وانا هفتح الطحينه. نفتح الطحينه وانا نوزن الكفتة. عشان نفتح الكفته ونسمي ونقول بسم الله. يا ترى هيطلع بقى ايه؟ عاصم بيغتصب الكيس. ايه؟ في ايه يا عم؟ مش عارف. بوظت منظر الكفته الراجل جدا. صعبه. ايه ده؟ ايه ده؟ بص هو شكله عامل ربع على ده سيخ، يعني ده سيخ فهو انا مش عارف هي كميه صغيره ولا هو عشان طويل، مش عارف. ولكن كده كده احنا هنشوف على الميزان. بس شكل الحاجه من بره زي ما انتم شايفين كده في الكاميرا، هي الحاجه جايه باين الدسامه عليها من بره، والعيش برده جاي صابح وشكله حلو قوي. فهنرفع الميزان الاول. بس هو الصبع حلو كده، 153 جرام. يعني بتهيألي السعر ما وصلنا دلوقتي 1120 جنيه، وستيل الناس جايه ربع الكفته جايه ب 153 جنيه. فموضوع غريب قوي بصراحه. يعني بتتكلم ان كيلو الكفته مثلا عند كان حضرموت شيخ المندي، كيلو الكفته كله عامل 630، الربع كيلو بتاعه كان جاي 160 جرام. ده ربع الكفته بتاعه عامل 280، كيلو الكفته عامل 1120. ولكن برضه الميزان مش مظبوط. يعني انا مثلا انت زودت عليها السعر، انت عارف مثلا لو جاي لي 300 جرام هقول لك بالظبط. لو جاي يا عم 250 جرام برضه نفس الكلام هقول لك جميل. الفرق بتاعك انت واخده في الوزن. ولكن انا الفرق الوحيد ان هو جايب عيش شامي، خاصة ان في وطحينه مطاعم كتير. في مطاعم فعلا بتوزن بعد الشوي، بس بيبقى سعرها عالي عن الباقي. انا عارف ان قصر الكبابجي بيوزن بعد الشوي، فتلاقي اللي عنده السعر كتير، ولكن في نفس الوقت انت واخد قيمه مقابل سعر، انت واخد بالفلوس بتاعتك كميه. طيب احنا كده شفنا موضوع الوزن، وهو مش عاجبني بصراحه فكره الوزن ان هو مش حلو كده. تعال نعمل كده رغيف ونسقسها طحينه، بس عايز ادوقها الاول من غير عيش. بصوا يا ساره، الحاجه جايه جوسي جدا. يعني الكفته نسبه الدسم اللي فيها عاليه، وكون ان هي جايه دليفري ولسه محتفظه بالعصاره بتاعتها عالميه. تعال ندوق بقى. حلوه جامده. لا كفته ابو شقره ممتازه. ممتازه، اللحمه ممتازه، العصاره كويسه جدا، التتبيله ممتازه برضو. مش محروقه، مش مجلده. لا ممتاز الصراحه. طعم اللحمه اعلى بكتير من طعم الدهون، ولسه برضو زي ما محتفظه بالعصاره. ولكن عايز اعمل سندوتش. هنعمل بقى سندوتش كفته. الطحينه الخالي بتاعها زيت كده، فماشي قوي مع الكفته، مظبوطه ظابطه تمام قوي بصراحه. خالفت معايا التوقعات خالص بالنسبه للسعر بصراحه، ولكن طعم عالمي، جوسي، مش مجلده، نسبه اللحم فيها كويسه، التتبيله بتاعتها جميله. يعني انا بالنسبه لي وصلنا لغايه هنا في الحلقه، لا دي تعلي بالنسبه لي على الدهان كتير. مش محروقه، حلوه جدا. يعني دي 9 من 10 مرتاح، تاخد معايا 9 من 10. انا شايفها هي افضل تيست لحد دلوقتي من اللي احنا جربناهم. من حيث التيست ممتاز جدا، القوام بتاع الكفته والجوسي بتاع العصاره، العصاره بتاعت الكفته مخليها جوسي جدا. يعني شايفها ممتازه قوي الصراحه، حلوه جدا. واتفق معاه في التقييم 9 من 10. كويسه جدا. يلا نخش من اللي بعده. يلا بينا. اخر مطعم معانا الجمهوريه. كيلو من مطعم الجمهوريه للكفته هو اغلى واحد ب 1200 جنيه، وفي نفس الوقت برضه ربع كيلو اللي احنا جايبينه عامل بالظبط 300 جنيه. اغلى كفته جت النهارده الجمهوريه، وهو شيء غير متوقع بصراحه، لان يعني مطعم الجمهوريه معروف ان هو من المطاعم الشعبيه ان الاسعار عنده كويسه، ولكن ان فرق السعر يوصل ان هو ضعف حضرموت شيخ المندي، يعني ده ب 630 ده ب 1200. فانا مش عارف احنا المفروض نلاقي ايه جوه والله ما بهزر. انا مش عارف الطبق ده يبقى فيه ايه. على الاقل يبقى فارق في الميزان. نشوف. ماشي يلا نفتح كده. يلا بينا. باكينج بتاع مطعم الجمهوريه على قديمه. قديمه قوي يعني. بقول لك ب 1200 جنيه، ما انا مش عارف في هنا ايه. جايب سلطه، 2 سلطه، واحد طحينه، ورغيفين عيش بصراحه صابحين حلوين جدا يعني. نفتح نشوف مطعم الجمهوريه. الشكل يعني انا حاسه محروق، سرحت منه برضه ولا هو يعني انا شايف في كام صباع كده متحروق معايا. محروق، وكمان يعني ده ب 1200 جنيه وده ب 1200 جنيه. لا انا مش عارف يعني الربع ده ب 300 جنيه. مش عارف. اخش عم ابو محمد عرض فرخه وكيلو كفته ب 120 جنيه. والله عم محمد ده عايز حلقه لوحده والله العظيم. الله يرحمه. والله الحكومه خدته مات في السجن. والله انا واكل عنده بتاع نص حمار لحد دلوقتي. طيب يلا بقى نخش على الميزان. هنوزن كده الكفته اللي جايه من مطعم الجمهوريه، ولكن عايز اقول لكم ان الريحه حلوه قوي، الريحه حلوه جدا. 159 جرام. لا 159 جرام.
بس الصراحه يعني المطاعم انا مش لاقي لكم تفسير. يعني اللي بيستخدم مثلا الكيلو ب 690 جنيه. اقول لكم حاجه، عارف مثلا لو قلنا ان هو باعت 300 جرام فالجرام بجنيه، لا هو بال 300 جنيه باعت 160 جرام. مش فاهم. بص انت عارف الفكره بتاع هو كده، هات 2 جنيه. والله هات 2 جنيه. انت وصاحبك على القهوه. فرق السعر. يعني اللي بيستخدم مثلا الكفته اللي بتتعمل ب 690 جنيه ما بيستخدمش اللحمة. مثلا لحمه ولا ايه، ولا مش فاهم. وبقول لك حضرموت شيخ المندي هو عنده جزاره اصلا خاصه بيه، انا مش فاهم بصراحه. مش فاهم. طيب انا هجرب كده الاول من المحروقه من غير تعال نجرب العيش. غير عيش. طيب هي برضو جوسي للامانه يعني، ودايبه خالص من بعضها. دي حته شغط عندك؟ ماشي هدوقها كده. لا خالص. ايه ده؟ طعمها زفر قوي. عايز اقول لك ان انا جربت حاجات من عنده قبل كده من مطعم الجمهوريه، حاجات كانت طعمها حلو قوي عن كده، ولكن مش حلو خالص. لا مش حلوه. وبص الطحينه جايه ميه خالص، يعني لو قلبتها اكتر من كده هتقلب في الكاميرا، بس عايز اقول لكم انها خفيفه جدا يعني. انا حاسس ان الكفته اللحمه بتاعتها ناعمه قوي، يعني مش متماسكه. مش متماسكه. طبعا الكفته مش متماسك. ولكن انا عشان التجربه هحطه كله على بعضه كده واجرب بصراحه. بس انا ادفع 300 جنيه معلش. بص هم سندوتشين كفته، يعني هو الصباع ده عامل رغيف، والصباع ده عامل رغيف لف كده. رغيف الكفته من ده ب 150 جنيه، فده مش طبيعي خالص. يعني انا شايفه مش طبيعي خالص ان رغيف الكفته ب 150 جنيه. فبس هنجرب نشوف الطعم. حتى لو انت بتاكل رغيف كفته اهم حاجه الطعم يبقى كويس معاك، بس انا لحد دلوقتي مش حاسه خالص. الطحينه خفيفه خالص. ندوق كده الطحينه. معلش يعني هو لو حطيت طحينه سمسم خام برضه الكفته ما تستحقش 1200 جنيه. التقييم مش ظالم خالص على فكره. عايز اقول لكم ان مفيش طعم للتتبيله، وهي محروقه من بره، فيها عصاره ولكن ناقصه ملح. يعني انا مش حاسس بطعم كفته، وكمان على سعر 1200 جنيه فانا مستغرب. يعني حتى الميزان لو كان ظبط شويه كان ممكن اقول لك قيمه قدام قيمه مقابل سعر، ولكن 160 جنيه يعني انت ب 300 جنيه دي تاخد من عند حضرموت شيخ المندي نص كيلو. تاخد نص كيلو فعلا. تاخد نص كيلو من حضرموت شيخ المندي. انا بقى اللي يخليني هنا مطاعم مثلا بتقدم الكفته بسعر غالي زي كده، ده يدي لك فرصه ان انت تهتم بقى بالجوده وتهتم بالباكينج وتهتم بكل حاجه. بس انت هنا مش لاقي فيه اي حاجه تقدر تخليك ان احنا نقول مطعم الجمهوريه النهارده جاي كارثه بكل المعايير. كارثه في السعر، كارثه في الطعم. الطحينه خفيفه جدا، لا مش حلو خالص. حتى بص من جوه باينه شغلت ازاي. من جوه هتلاحظوا برضو الحته بتاعت الشغل في اللحمه. يعني الموضوع مش عارف، يعني حاولنا نوصف لكم الموضوع واصل لايه. الموضوع مش قصه سعر، حتى لو كانت ب 150 جنيه او كانت ب 100 جنيه بس انت بتقدم حاجه للناس. ولكن عايز اقول لك ان السعر جزء من التجربه، يعني هو مش اهم حاجه ولكن هو جزء من التجربه. انا تقييمي ليه 4 من 10. سعر، طعم، كواليتي الحاجه، لا انا بالنسبه لي هديله 4 من 10. انت ايه رايك؟ لا انا بره التقييم خالص. ما انت مش جاي معايا. لا انا مش جاي معايا، يعني ده بصراحه سيء جدا. طيب تعالوا بقى نشيل الحاجه دي ونقول لكم ملخص فيديو النهارده. طيب ملخص فيديو النهارده، احسن واحد جه معانا هو ابو شقره. السعر بتاعه متوسط، الطعم عنده حلو قوي، التتبيله طعمها باين، الكفته مش مجلده، الكفته طعمها حلو، نسبه الدهون فيه كويسه، التتبيله بتاعته ممتازه، جاي مش محروق. فهو انا فكره انا كنت متخيل ان الجمهوريه اللي هيكسب النهارده. انا متوقع بحيث ان هو اغلى واحد وبتاع، ولكن احنا فضلنا نطلع بالسعر لغايه وصلنا لابو شقره. كان احلى حاجه جت، ولكن بعد كده النزول مفاجئ عند المطعم الجمهوريه. فبصراحه ما عجبنيش خالص. فمش عارف، انا مش عايز اظلمه، ولكن انا مش بقول على الاوردر ده، ولكن ما هي الكفته دي تبقى سخ كتير وبيطلع لي وبيطلع لغيري فتجربه سيئه جدا. انا ما عجبتنيش خالص وما عجبنيش اللي حصل فيها يعني. ولكن ده كان فيديو النهارده. ابو شقره عالمي بصراحه في الكفته، طعمها حلو جدا زي ما قلت لكم. ده كان فيديو احسن كفته واوحش كفته في مصر. اوحش واحده جت الجمهوريه واحسن واحده جت ابو شقره. ده كان فيديو النهارده من الدرش. استنونا فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.